السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم وصفه تاع غاتو او شوكولا وانا طيبته على شكل كوب كيك. فوالا لهاد الوصفه لازم لنا ان ياغورت ناتور، يعني ما فيه لا سكر لا والو، اون كريم ديسير او شوكولا، 3 حبات بيض، 50 غرام سكر و50 غرام تاع فلان، فنجان صغير تاع زيت، لا فارين ولا لوفور. فوالا نبداو نديرو هادوك لي 3 زو تاعنا في ان ريسيبيون ونضربوهم مليح، نخلطوهم بيان لي 3 زو اونتيي، نخلطوهم بيان. انا ما درتش هنا لا فاني باسكو ديجا لو فلان فيه نكهه تاع الشوكولا. نزيدو لهم هذاك لو ياغورت ناتور، نسيو نحلو هكا ونخلطوهم مليح. نزيدو لا كريم ديسير او شوكولا، ونزيدو عليهم هذيك 50 غرام تاع لو سكر. نقصت انا لو سكر في هذا لو غاتو باسكو ديجا لو فلان فيه السكر. فوالا 50 غرام دو سكر، تزيدي تخلطيهم مليح ونزيدو هذاك لو فلان. كاين لي ساشي هذوك صغار تاع لو فلان فيهم 50 60 غرام، ولا ما عندك شكاره كبيره ديري 3 مغارف ولا 4 كويير سوب. تخلطيهم مليح. دروك نزيدو لهم الزيت انا ديت ابوبري واحد 60 مليلتر 70 مليلتر، ونكبيه بيان سور اون 3 فوا هكا ونخلط. ندير شويه ونخلط، ندير شويه ونخلط حتى نكمل لا كونتيتي تاع الزيت اللي عندي. فنجان صغير تاع قهوه حليب. فوالا دونك نخلطو مليح. ودروك نبدو نزيدو في لا فارين. انا بون جي يوتيليزي اون كويير، نزيد مغرف ونخلط، نزيد مغرف ونخلط حتى نتحصل على اون كونسيستانس ما جاريه، يعني لو غاتو تاعك ما يكونش جاري وما يكونش ثقيل. نزيد لهم هذاك لو ساشي تاع لا لوفور، نخلطوهم مليح. نزيد توجور لا فارين حتى نتحصل على عجينه تاع ان بسكوي. كي ترفديها هكا بالمغرف فوالا سكو سا دون. هذه هي لا كونسيستانس اللي بغيتها. ندي ان بلاطو تاع لي كوب كيك ولا لي مادلين، ندير فيه البابيي باش الغاتو تاعنا يطيب ديريكتومون في لو بابيي، ونعمر بون كويير، نعمر ماشي حتى الفوق باش ما يفيدلكش، لا مواتي ولا شويه فوق لا مواتي. دونك نعمر كاع لو بلاطو تاعي اللي كنت درت فيه لي كيسات حتى اللي نكمل كلش، ونشعل على الفوغ نسخنه à 180 دوغري ونتحي الغاتو تاعي يطيب. توجور عندنا لاستوس تاع لو كوتو كي يخرج لنا ناشف صافي الغاتو تاعنا راه طايب. وكي نتحو لو مول في الفوغ لازم نقصو ابري 5 مينوت نقصو شويه لو دوغري تاع لا تمبيراتور. Ça veut dire يكون 180 دوغري ابري 5 مينوت 6 مينوت نردوه 160 ونخلوه يطيب في خاطره باش ما ينحرقناش. ها هو لو مول تاعنا راه غومبلي، ونطحوه في الكوشه في الفوغ يطيب. انا كنت زدت فيه يعني دي شوكولا، كانوا عندي دي شوكولا هكا اون بوتي مورسو، كل وحده تحيد فيها ان مورسو دو شوكولا. ها هو لو غاتو تاعنا مور ليطاب، نخلوه يبرد اي اون اساي باش نقلعوه ونحطوه باش نديرو له لو ديكور. تقدري كيما تقدري تاكليه كيما هكا ديجا راه واجد وبنين وفيه هذاك لو شوكولا من الداخل يجي ان بتي بو كيما لو فوندون ليجيرمون ريسومبلون. انا جي بريفيري
نزوقه شويه. نحلكم باش تشوفوا كي جا داير من الداخل، يجي طري و ان بون غو. فوالا ان شاء الله تجربي الوصفه وتعجبك. il est facile à faire et rapide باش تشربوا به القهوه، والبابي ينقلع عليه فيت في. فوالا كي يجينا من الداخل. انا جي بريفيري ندير له ان ديكور بلا كريم شانتيي. فوالا درت له كريم شانتيي بريت وزدت له شوكولا من الفوق باش يجي شباب من نقدموه. فوالا نتمنى ان شاء الله تشاركوني برايكم في لي كومونتير. الى وصفه قادمه ان شاء الله. سلام.